السلام عليكم البنات الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ الصحه وليداتكم والعائله كلشي بخير وعلى خير. نتمنى تكونوا في صحه جيده ان شاء الله، بالصحه والسلامه، وتكونوا على خير نتوما ووليداتكم والعائله ديالكم ان شاء الله. ومرحبا بالضيوف ديالنا الجداد والقدام، مرحبا بكم معنا في القناه. كنشكركم على الوقت ديالكم اللي كتعطوني وكتفرجوا في الفيديوهات ديالي، كنشكركم بزاف. اليوم ان شاء الله غنصاوبوا مع بعضياتنا واحد الكيك اللي هو غادي يكون محشي بجوج حشوات ان شاء الله بالصحه والسلامه. وها نتوما معنا وغادي ندوزو للمقادير بسم الله على بركه الله. عندي هنا واحد الكاس ديال الياغوت اللي هو بنكهه ديال الفريز. عندي هنا جوج شاشيات ديال شكلاط الكاكاو، فانيا بيضه، جوج خمارات حمرين ونص. القياس ديما البنات على حساب الخليط. عندي هنايا كاس ديال زيت المائده، كاس ديال سنيده، وربعه ديال البيضات، بطبيعه الحال قبصه ديال الملحه. وخليكم معايا غادي ندوزو نديرو الخليط مع بعضياتنا. في هذا البو هذا سمحوا لي نسيت قبصه ديال الملحه ما حطيتهاش، غنديرها معكم ماشي مشكل. هانتوما ودابا البنات هانتوما كما كتشوفوا درت قبصه ديال الملحه. غادي ندير هاد الفانيلا ديالي بيضه، غندير سنيده، غادي ندير هاد الزيت، وغادي ندير هاد الكاس ديال الياغوت حتى هو، غادي ندير هاد الياغوت ديالي كامل، وغادي نفكس هاد البيضات ديالي حتى هما. غنجمع الخليط ديالي البنات كيك اللي هو عادي، غنجمع الخليط ديالي كامل هنايا. هاد العشانه انا غندير بالعشانه، اللي بغى يدير بالطراب اليدوي يدير، واللي بغى يدير بمولينكس البنات يدير. المهم داكشي على حسب اللي كل واحد شنو اللي بغى. المهم بعد ما نخلط هذا الخليط ديالي غنرجع معكم ان شاء الله. ودابا البنات من بعد ما تخلط ليا الخليط ديالي هانتوما شوفوا كيما كيجي، هذا هو القوام ديالو كيولي ابيض. غندير دابا الدقيق ديالي بحال هكا. والدقيق البنات تيبقى ديما على حساب الخليط، كل واحد والدقيق ديالو كي داير. كاين اللي كيشرب كاين اللي ما كيشربش، بحال هكا. دابا البنات هانتوما كما كتشوفوا القوام ديال الخليط ديالنا هو هذا. غادي نزيد باقي شويه، حيت غندير شكلاط الكاكاو. غادي نحل شاشيات ديال شكلاط الكاكاو، غنصوص الشاشيات ديال شكلاط الكاكاو بحال هكا حتى هما بحال هكا. وديما البنات شكلاط الكاكاو والخمارات من الاحسن انكم تغربلوهم، حيت كيكونوا هاد الحبيبات بحال هكا باش ما يخسروش لكم العجين ديالكم. من الاحسن تغربلوهم بحال هكا. غادي نعاود نستمر في التحريك، سمحوا لي. نخلطو معكم هنا في العشانه، ما حيدوش منها بحال هكا. غادي نمسح هادشي اللي طاح، وغادي نصوص هاد الخمارات ديالي حتى هما هنايا. بحال هكا نشارك الخميره ديالي.
نزيد واحد شويه ديال الطحين، شويه البنات، ما غاديش نزيد بزاف، نكتفي بهذا القدر هذا غندخلو وصافي. تقريبا 2 كيسان ونص البنات اللي كيدخل ديال الطحين فيها، كيدخلش فيها الطحين بزاف. وغادي نشعل الفران على 150 درجه ديال الحراره، وغندير الكيك ديالي في، غادي نديرو معكم في المول تشوفوا بحال ما هكا. غادي نجيب هاد المول ديالي بحال هكا. انا دهنتو ودرت ليه الطحين ودرت ليه الزبده. نجيب هاد الكون ديالو بحال هكا. حاولوا البنات ما تخليو والو في البو ولا فاش ما خدمتو نتوما، المهم ما تخليو فيهش العجين. تجي بحال شكل جينواز، تكون رقيقه. ملي كتقسموها راه غنقسموها مع بعضياتنا ان شاء الله. صلحوها هكا. يخرج من داك الهواء كتسرح في بحال هكا. راه ان شاء الله باذن الله. والبنات من الاحسن هانتوما غنوريكم ديروا المقله الغليظه بحال هكا وتقلبوها وتحطوا فوق منها هاد الطاوه ديالكم ديال الكيكه وتدخلوها للفران على عافيه اللي هي على درجه 150 درجه ديال الحراره، باش كيجيكم داك الجينواز ما كيشربش العافيه بزاف ويجي ناشف. تتجي هاد الكيكه مفشفشه ورطبه، ما تجيش ناشفه من الداخل، حيت لا عطيتها العافيه ثاني بزاف كتجي ناشفه. ومن الاحسن ما تكونش ثاني ناشفه بزاف باش ما تجي فيها واحد الطعم وواحد الهشه، كتكون غزاله. المهم هانتوما معنا حتى الطيب ان شاء الله، وغادي نوريكم الشكل ديالها. ودابا البنات غادي نقادو لاموس ديالنا مع بعضياتنا. هادي الحشوات اللي قلت لكم اللي غادي ندير في الكيك ديالي هما هادو. المهم غندير كاس ديال الحليب مع هاد الشاشيه هادي، كل شاشيه غندير معاها كاس ديال الحليب وغادي نخلطهم. والمهم هانتوما معنا انا غادي ندير الطراب، غنسوس هادي كلها هي البنات بحال هكا. والتذكير فقط انا درتها في الفريغو البنات، هادي مني جبتها درتها في الفريغو هي والحليب. دابا غندير كاس ديال الحليب معاها بحال هكا. هما البنات كيقولك ديروا ربعه ديال الحليب ولا سميتو، انا كندير فيها غير كاس باش كتجي عاقده مزيان، كتجي ثقيله. والمهم هانتوما معايا من بعد ما نخلطها ان شاء الله غادي نرجع معكم، ما تزوميش على هادي. ودابا البنات رجعت معكم، وسمحوا لي كنعتذر الفيديو فاش جبت الكيكه وكنقسمو لقيت التليفون ديالي طفى. المهم ما عليناش، الكيكه ديالي راه كما المعتاد كما كتشوفوها ديما معايا، قسمتها بالخيط على هذا الشكل هذا كتجي. هذه الكريمه ديالي هي اللي صاوبت ديال بالنكهه ديال الفريز، وهذه الكريمه البيضه فيها بحال الكراميل هي هذه. وهادو ديال الشوكولا انا مصاوباهم بيدي في القوالب بالطوابع ديال الشوكولا. المهم عندي هذا الشكل، عندي هاد الكرافطه هذه بحال هكا، هي كما كتبان لكم، نتمنى تكون واضحه. وعندي هذا الشكل ديال القليب، عندي الشكل ديال التاج بحال هكا. المهم التزيين كيبقى حسب الذوق ديالكم. عندي هذا الشكل هكا فيه هاد الدريجات هادو، وعندي هذا العقيق هنايا، وعندي اللوز ايفيلي، وهذا الماء هذا السيرو باش غادي نسقي، والشكلاط الحبيبات حتى هو. المهم بقاو معنا، اللي درتها غادي تشوفوها معايا. ودابا بسم الله على بركه الله غادي نسقي هذا الجينواز ديالي، هذا الكيك بحال هكا. غادي نعطيه السقوه مزيان. هو اصلا كيجي هشيش، كنت بغيتكم تشوفوها معايا منين جبتها من الفران، ولكن كنعتذر طفى ليا التليفون وما انتبهتش معاه وتقطع ليا التصوير.
خصها تجي شاربه مزيان. غادي نزيد واحد شويه البنات، نتوما على حساب. انا عندي الصرمله، غادي نزيد واحد شويه لان الفقانيه ما غاديش نسقيها بزاف. غادي نحاول نشرب هادي بحال هكا مزيان، ندخل ليها السقا مزيان، تجيني شاربه باش تكون هشيشه، كيكون فيها طعم زوين. ومن بعد ما سقيت هادي غادي نجيب البنات هاد الكريمه هي اللي غندير. نتوما كما كتشوفوا راه كتجي عاقده البنات، نتمنى يكون باين لكم كلشي ويكون واضح. كنسرحوا على هذا الشكل هذا. ما غادي نقطع معكم البنات حتى شي حاجه، غنعمر هاد الكريمه كلها هي بحال هكا كما كتشوفوا. غنخلي غير واحد شويه، غنحتاج نقدر نحتاجو نخليه واحد شويه. ومن بعد ما غندير هادي غادي تشوفوا شنو غندير. غنرش هذوك الشكلاط الحبيبات باش تعطيها واحد القرمشه. حاولوا تسرحوا على البنات هكا مزيان. المهم كما كنقولوا ديما ماشي ضروري يكون عندنا ادوات اللي هما مختصين بهادشي باش نقادو شي حاجه. حاولوا بيدينا، المهم نعرفوا شنو غنديروا بحال هكا. خليتو واحد شويه، انا اكتفيت بهذا شويه خليته. الا بغيت ندير به شي وريضات في الاخر ولا شي حاجه المهم نلقاه. انا راه عندي الدري كحماق على شي حاجه سميتها الحلوات الكريم. المهم شي حاجه اللي تكون عامره هكا محشيه بهاد الكريمه وبهذا الشيء. ومن بعد ما سرحت هاد الكريمه ديالي بحال هكا، اللي بغى البنات يخلط مع الشكلاط مع الكريمه يخلطوا ماشي مشكل. المهم انا ما خلطوش، غادي نرشو غير بحال هكا عشوائي غير هكا بحال هكا. تيجي في الوسط كيعطيها واحد القرمشه اللي هي زوينه. واللي بغى يدير الاناناس، اللي بغى يدير شي حاجه يديرها البنات، اللي بغى يدير اللوز، اللي بغى يدير الكركاع، المهم اللي بغى يدير شي حاجه يديرها. انا ديما كنقول لكم كنكتفي بداكشي اللي عندي، اللي لقيتها في الدار كنوض كنخدم بها ماشي مشكل. ماشي ضروري نبقى خصني تنوجد باش نصاوب شي حاجه اخرى. المهم هاد الفيديو ما غاديش نقطع معكم فيه البنات والو، غنخليوه هكا انا وياكم غنخدموا مع بعضياتنا. المهم غنجيب هاد الطبقه الاخرى ديالي وغنديرها هكا قدامكم البنات بحال هكا كما كتشوفوا معايا. ها هي غنحاول نورك عليها بحال هكا مزيان بيديا. غادي نعاود نسقيها، عاد غادي ندير ديك الكريمه اللي بقات الاخرى. غادي نسقي البنات هاد السقا اللي بقى عندي بحال هكا. المهم هو تجي شاربه مزيان. بحال هكا. المهم غادي نزيدها واحد شويه. تيقولوا لي ماما ما كتسقيهاش مزيان لينا،
هما كيبغيوها تكون مسقيه بزاف. ايوا انا يعني كندير لهم داكشي اللي كيبغيو. المهم هو الوليدات يفرحوا، الله يخلي لكم وليداتكم. هادشي اللي كاين. المهم من بعد ما سقيتها هكا مزيان كلها هي، غادي نجيب هاد الكريمه الاخرى البنات. هانتوما ها هي كما كيبان لكم هنايا، غادي نحطها بحال هكا. هذا هو السطح الاخراني البنات بحال هكا. نحاول نفينيها، والمهم بعد ما نفينيها البنات هاد الطبقه هادي غادي نرجع معكم ونكملوا الشكل النهائي مع بعضياتنا. ودابا البنات هانتوما بعد ما درت الكريمه ديالي انا درتها عشوائيه البنات، هكا انا عجباني بهذا الشكل هذا. درت ليها اللوز ايفيلي من هاد الطوره هادي كما كتشوفوا معايا هانتوما، نتمنى يكون كيبان لكم. درت ليها اللوز ايفيلي بحال هكا. دابا غادي نجيب هاد القليبات ديالي وغادي نزوق بهم بحال ما هكا. هانتوما على حساب كل واحد بالشكل باش بغا يدير ليها الفينيسيو كيما بغا. المهم انا غادي ندير لها بحال هكا. ودرت بحال هكا. دابا البنات هانتوما كما كتشوفوا بحال هكا. غادي نجيب هاد نديرو بعدا هادو هنايا بحال هكا. نعمر القليبات ديالي بحال هكا. التزيين البنات كيبقى اختياري، كل واحد كيفاش بغا الحلوه ديالو. المهم انا غندير هاد وضغطوا عليهم البنات شويه. المهم حتى اللي بغى يدير بحال هاد الشكل اللي درت انا، المهم غير يضغط على هادو هكا يزقاو ليه شويه. وطبيعه الحال ملي تبرد راه كتجي زوينه، كيجي الشكل ديالها زوين بحال هكا. ونجيب هاد البابيونات هادو ما بين كل وحده غادي نحط بابيونه بحال هكا. هادي عمرات شويه معليش. بين كل قليبه وقليبه غادي نحط في بابيونه بحال هكا. واللي بحالي كيحماق على الشوكولات واخا السكر واخا يكون اللي بغا يكون. المهم ودابا البنات من بعد ما درت هاد سميتو بحال هكا، اش غادي ندير دابا؟ غادي نجيب هاد الكريمه ديالي بحال هكا. هانتوما نتمنى يكون باين لكم سميتو. ندير حاجه نجي واحد شويه بحال هكا، نزيد فيه واحد شويه. كلهم غنزيد فيهم. ودابا البنات غادي نجيب هادو غادي نحشيهم بحال ما هكا. بحال ما هكا. وغادي نجيب هاد
هاد الكريمه اللي بقات البنات غادي ندير كاع واحد السميده هنايا بين هادو بحال هكا، وغادي نكتفي بهذا الشكل هذا البنات. غادي نحيد هادو غادي نمسح هاد سطح العمل البنات بحال هكا باش تشوفوا الشكل النهائي. ايوا هذا الشوكولا وداكشي ولكن ماشي مشكل، نطفو بحال هكا. ونتمنى هاد الحلوه البنات تنال الاعجاب ديالكم. هاد الكيكه هادي اللي هي محشيه بجوج ديال الكريمات نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. نتمنى يكون التصوير واضح لكم وباين وتعجبكم في الشكل ديالها. صدقوني كتجي زوينه لا في المذاق ولا في الشكل ديالها. هذه هي الطورطه ديالنا كما كتشوفوا، هي هذه. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم وتخليو لي التعاليق الزوينه ديالكم، فعلوا الجرس، تفرجوا في الفيديو من الاول حتى الاخر وديروا لي لايك وفعلوا الجرس باش يلحقكم كل جديد. وكنتمنى نكون خفيفه على قلوبكم ونقسم معكم الحلوه ديالي تشوفوها كيفاش كيجي الشكل النهائي ديالها. ودابا البنات هذا هو الشكل النهائي ديال الحلوه ديالي، غنقطعها معكم باش تشوفوا الشكل ديالها كي تيجي. نتمنى انها تعجبكم وتنال الاعجاب ديالكم وتجربوها، راه كتجي زوينه. مرحبا بكم. هذا هو الشكل النهائي ديالها كما كتجي بحال هكا، كتجي هشيشه ورائعه، كتجي محشيه بالشوكولا كما كتشوفوا معايا. هذا هو الشكل النهائي ديالها بحال هكا. هكا كتجي الحلوه ديالي. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها ان شاء الله بالصحه والسلامه. هانتوما البنات هذا هو الشكل النهائي، ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو. والى فيديو اخر ان شاء الله. الى اللقاء، بالسلام عليكم. تنشوفوا ان شاء الله في فيديو اخر.